واخيرا جبت لكم اقوى خدعه تاع الصيد، شي حاجة الهربه عاوتاني بحال ديما. اول حاجة راه كتجي لهاد البلاصة، كطفي connexion، كتشعلها وتكون كتجري قبل ما تطفي connexion، كتجري في هاد القنيطه. ديك الساعة فاش تطفيها رجع اللور، حط الجا في هاد البلاصة بالضبط، عقل على هاد البلاصة مزيان، بقى حط، بقى ورك على الثلج، بقى ورك ورك حتى ترجع connexion وتقدم لقدام. فاش تقدم لقدام غير كترجع connexion لطبيعتها، صافي كيدخلوك. وفاش يدخلوك هنا ما تحركش حتى تشوف راسك بان ما بقيتيش كتحرك ولا شي حاجة بحال هكا، صافي دخلوك لقدام راه مزيان، غتشد هذاك الصندوق الاول، دخلوك لهادي راه كتشد هاد الصندوق كما درتي مزيانه. نخليكم مع التعليقات ديال البارح، خلي تعليق ديالك باش تلقى راسك في الفيديو الجاي. وهنا غادي نوريك طريقه استعمال هاد الخدعه كيفاش دير ليها. اول حاجة فاش كتبقى هنايا كتحاول دير الفلوس في هاد الصندوق اللي خاوي هذا اللي على اليد داك اليسرى، كدير شي فلوس 500 ديال الفلوس وكتبقى تضرب غير هيشوف هذاك خونا اللي يجي وكتسد عليه الكلشي بحال هكا، بحال كيما درت لهاد خونا. الا كنتي تا شي صحاب تخرجوا ليه غيطلع ليه الدم، تبقى دير عليه ثلجه تحبسو هنايا وتخرج عنده بكلا تقتلو كاع ما تحتاج سلاح ما والو. خليو معكم واحد like وواحد abonné باش يوصلكم ديما الجديد. يلا peace الخوت.